أهلك كان عشر أها. من لبن وكل عينيك يا سلام. واصبر ليه عجايب الدنيا بتوريك بالحيل حملك شيل وركز وابقى راجل انكيك اكرم ضيفك يتنفل وبر والديك يا سلام. واختار في الرجال ناس بالنسيب الحي اي والله اللقى والعدم من الكريم الحي اي بيتزل كان اجمل بيوت الحي ابعد منه واصبح في فريقك ضي والعفو والسماح شيمت الأصال ورطود أي والصبي كان فشل ما بعجب البنود أي والله في ناس بالعفة يا ما شيدوها بيوت وناس بالمال يفتشوا للعلاج والقود يا سلام وسمح الصدقة للمال والعيال والأسرة وسمح اللقمة للجيعان بليلة وكسرة أي والله كعب الكفة يده ومنتظر ليه بكرة وكعب ما نفع محتاج ومات بالحسرة ووعد خلي جبل العشرة يوم ينهدى أمل البيت مودة وباب وما ينسد العشرة بقتلك زي علوق الشدة ما بدهم طويل أصل الرهيب بنقدة أي والله ونتكافل عشان قيمتنا ما تتخلى ونتراحم نواصل الجار ونحي الملة إخلاص النوايا دوام يكون لي الله نصبح قمة زي قمر السماء ونجلة تبشر يمين واحفظ لي عروض الناس ينصان عرضك واحذر من عقوق والديك واظب فرضك الشين اللي بترمي الراس وتعوي دربك ابعد منها واتباهى طولك وعرضك يا سلام عليك واحفظ سرك إن أداك صديقك شره أمك زيدة فوق البر والدك بره أحذر دسة الزاد والقرش ما صره يتذكر سموم الويل ونار وحره والشبل انقرح تاني الأسود بتهابه والحرف التقاوي بيندخر تيرابه العيش النظيف بدفك سواد بتابه والصادق بقابلك في يمينه كتابه ما تسوي الكعب في الناس تتغتابه وما تتورى بالشين تمشي تتحدابه عريان العرض ما بيسترنه تيابه رباي الغباين بنهش نكلابه واخوك ان اعتذر ما تلومه انسى اعتابه والمقسوم من المولى الكريم ارضابه رزقك عنده في الغيب ما في ذل وصابه والغدر ان وقع ما تفتشين اسبابه لك التحيه يا اخي.